أحبابي الأطفال، كيف الحال؟ إن شاء الله بخير. يلا مع بعض ننشد نشيد أنا إنسان. يلا جاهزين؟ أنا إنسان، أنا إنسان لي أذنان، أسمع بهما كل أذان. أذني من نعم الرحمن، يشكره قلبي ولساني. لما أصحو عند الفجر، أسمع بهما صوت الخير. أنصت حين الديك يؤذن، أدعو الله دعاء المؤمن. أنا إنسان، أنا إنسان، أنا إنسان لي أذنان. أنصت حبا في اطمئنان، للقارئ يتلو القرآن. أنصت حين حديث الأم، لأنفذه طوال اليوم. أسمع بها شرح الدرس، والآداب تسعد نفسي. لا أتجسس بالأذنين، أو أنصت لحوار اثنين. أختي وضعت في أذنيها حلقا يدنو من خديها. أنا إنسان، أنا إنسان، أنا إنسان لي أذنان، أسمع بهما كل أذان. أحبابي الأطفال، أنا بحبكم كتير. لا تنسوا لايك شير سبسكرايب، تضغطوا على الجرس ليصلكم كل جديد. باي.